نور وسلام. في الأعوام القليلة الماضية كنا نتعجب عندما نسمع بمصطلح الأرض الجديدة، لأنه على الأقل بمجتمعاتنا الوعي آنذاك لم يأخذ مساحة عامة بين الناس مثل الوقت الحاضر. أما الآن مصطلح الطاقة والوعي والأبعاد والتأمل صارت أكثر تداولاً بين الناس، وهذا بسبب وصولنا لذروة عصر الاستيقاظ، أي استيقاظ الوعي. ولهذا نلاحظ بالسنتين الأخيرة تغيرت الكثير من المفاهيم، وكأنه الأرض تنهض بشكل أسرع. لذا فمن خلال ردودكم وتعليقاتكم، سؤالكم المتكرر عن وصول الأرض إلى أي مرحلة من مراحل صعودها للبعد الخامس. طبعاً البعد الخامس هو ليس مكان تذهب أو تنتقل له الأرض، وليس الحياة بعد الموت، وليس الفردوس، إنما هو مرحلة من مراحل الوعي الذي سوف يجعل الأرض تقفز من الظلام إلى النور، ومن التغييب إلى الحضور، ومن الثقل إلى الخفة. في هذه الحالة تحتاج الأرض لرفع ذبذباتها. طيب، ما الذي يجعل الأرض تنتقل لهذا البعد؟ الجواب: الوعي. وعي الإنسان، لأنه هو الوحيد من يحتاج لهذا الوعي المتقدم، وهو كائن متعدد الأبعاد، ليس له حدود، فحدوده الكون. لذلك الأرض الآن في مرحلة انتقالية، في معركة وعي حقيقية، فليس من السهل تغيير مفاهيم ومعتقدات تم تحميلها لنا من الأجداد في الDNA والكروموسومات، فهي مرحلة تشبه الولادة والخروج لعالم جديد. جميعنا ربما يعاني الآن من صراعات داخلية وخارجية، معارك وحروب مع الذات والآخرين. جميعنا يمر في مرحلة بين السير والتقدم، أو التعثر والتخبط. الأحلام أصبحت أكثر حقيقية، فأكثرنا يلاحظ أن أحلامه أصبحت صافية، بحيث من الصعب التفرقة بين الحلم والحقيقة عند الاستيقاظ. فنحن الآن في مرحلة كشف الحجب. ما المقصود بكشف الحجب؟ هناك طاقة قوية كونية تحيط بنا في هذه المرحلة، وهي طاقة الوضوح، طاقة الشفافية. سوف تظهر كل ما هو محجوب وغير مرئي وغير محسوس. لذلك ترى هناك الكثير من الحقائق المحجوبة بدأت بالظهور والكشف عنها. الكثير من الأشخاص المخادعين بدت تعريتهم أمامك. أنا لا أقصد السياسيين والدينيين فقط، وإنما حتى من أقرب الناس لك. ربما يفكر أحدكم: نعم، لقد كشف لي الشخص الفلاني، أو مثلا لقد عرفت حقيقة عن أخي لم أكن أعرفها، أو عن ابني أو زوجتي أو جاري، أو مثلا كم كان هذا الشخص يحدثني بالمثاليات وينتقدني كثيرا. الآن تمت تعريته وكشف حقيقته الزائفة. أو العكس، كنت أعتقد أن فلان عدوا لي وحقود، ولكن اتضح لي بعد مواجهة ذاتي أني أنا من يضمر له العداوة والحقد والغيرة. فكشف الحجب ليس فقط على الآخرين، وإنما سوف تستكشف جوانب بذاتك لم تعرفها، لأنها كانت في الأعماق، والآن تطفو على السطح لكي تعرف حقيقتك، ليتم تعريتك أمام ذاتك.
هناك أحداث تمر علينا وكأنها خيال بحيث لم نستوعبها، أحداث وقوانين تهيمن على العالم أجمع لنعيش تحت ظرف واحد، كما أن هناك أشياء وأحداث في قمة الغرابة تحدث ونحن نتداولها ونسمعها في ذهول، مثل قصة الكابتن الطيار والفنان. الطيار المتعلم الغير واعي بذبذباته، والفنان ذو المعرفة السطحية الواعي بذبذباته. فالكابتن على الرغم من درجته العلمية والثقافية لم يستطيع استيعاب أو تحمل الخسارة، فاختار أن يترك الأرض إلى هذا الفنان الذي لا أصفه بالذكي، ولكن جاءته الأمور كما يريد. وهنا يكمن أهمية الوعي، ويثبت الكون نفسه بأنه ذبذبي وغير قيمي. هناك بوابة طاقية للحقيقة فتحت أبوابها للوجود، فلا مجال للكذب، ولا مجال للتلاعب، ولا مجال للتزييف، ولا مجال لتحريف الحقائق. فعلى الرغم من مرور الكثير من الزمن على تزييف التاريخ، إلا أن الحقيقة بدأت تنكشف. الكثير من المفاهيم والمعتقدات والمبادئ التي من المفروض جاءت لخدمة الإنسان، ولكن ما حدث هو العكس. أصبحت هذه المفاهيم والمبادئ والمعتقدات أو المقدسات التي هي عبارة عن مجسمات صنعها الإنسان بيده، جعلت دمه أرخص ما يبذل لأجلها. فالذين ماتوا لأجل هذه المفاهيم والمعتقدات والمقدسات منذ نشأتها إلى يومنا هذا يفوق الخيال مقارنة بمن يموتون بهذا الوباء الذي يخشاه الجميع. لذا كان عليك أن تستيقظ لترى الحقيقة. الحقيقة هو أنت، وكل ما كنت تعتقد به هو وهم. ولهذا عانى أكثركم من اختبار ليلة النفس المظلمة، وسوف يختبرها الآخرون. لابد أن تعرف الظلام لتجد النور. فالكثير من الأمور الغامضة أصبحت واضحة، فنحن في زمن الإنترنت، ذلك الإنجاز العظيم الذي يجمع العالم تحت سقفه. هو أيضا ساهم بالكشف والتعرية لأكثر المفاهيم، سواء تاريخية أو علمية أو دينية أو شخصية. فالأحداث تتسارع نحو العصر الجديد لبناء الفكر الجديد. سوف تعود بك كل المشاعر التي لم تتخلص منها وأبقيتها بالعمق. لابد لها من الظهور مرة أخرى للتحرر، لكي تتحرر من ذلك السجن، لكي تتطهر تلك المساحة الذاتية لتعود نقياً من كل مخلفات الماضي العالقة في ذاتك. كما سوف تلاحظ تزامن الأرقام وتكرارها بشكل متوازن، سوف تكون هناك فرص كبيرة للوفرة بالأيام القادمة، وعليك اغتنامها، لأنه سوف يحدث تبادل للأدوار من أجل إعادة التوازن، ليس فقط بالوفرة والمال، وإنما على المستوى الطاقي. فطاقة الأرض تستعيد التوازن لكي تتجنب فائض الاحتمال. نظراً لتنشيط البوابات بين العوالم والأبعاد الأخرى في هذه المرحلة، قد يتيح فرصة لرؤية بعض الكينونات العابرة أو حتى مركبات ومجسمات فضائية. هناك طاقة قوية تدفعك لتغيير مظهرك حسب شخصيتك، فهناك ما يدفعك للتجديد والتغيير إلى ما كنت لا ترغب به، وهذا الشيء نراه واضحاً بين الناس،
حيث أصبحوا أكثر اهتماماً بمظهرهم الخارجي لتغييره لشكل خارج عن المألوف. هذا بسبب استجابتهم لما ترغبه ذواتهم وشعورهم بالحرية النفسية، وهذا أيضاً كشف عن جانب نفسي. فالنور ينكشف ليزيح الظلام، لا خداع ولا خيانة ولا كذب ولا تلاعب ولا مراوغة ولا تزييف للحقائق، لأن العرض انتهى وتم تشغيل الأضواء في صالة السينما ليرى الجمهور طريقهم للعودة إلى المنزل، فلا مجال للتمثيل. كانت معكم الأخصائية بالصحة النفسية عايدة البصري.